السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد أبو صوصة، جاركم في جديد. نعم نحكي فيديو حقينا عن لعبة دراجون أو تنانين. خلونا نبدأ. طبعا شوف، أنا لاعب اللعبة من زمان، سامحوني، آسف أعتذر. طبعا عندي 38 دراجون. آسف أعتذر ألف على السحبة على اللعبة، أنه لعبتها من قبل ما أصوركم. طبعا آسف. هذا هو عالمي كله بالضبط. طبعا هذا كله أنا جيت كله جبته. اليوم طبعا الحين نروح نجمع لنا الأكل، نعيد دورة الأكل كاملة. نجيب هنا وهذا البيض إن شاء الله أفكسه، بس أنا جايب البيضة وين؟ لازم اختفت. هذه أنا جايب عندي لا تخافون. تقول لي يا محمد بس مصر ليش مالك مفكس البيضة؟ طبعا شوف، أنا ما لحقت أروح اسمه أفكسها عشان عندي بيضتين. هذه تحتاج 46 ساعة، والبيضة الثانية ذي تحتاج 8 ساعات. طبعا تتوقعون هذه البيضة ايش؟ طبعا هذا النوع ترى مرة نادر. هذا ترى تتوقعون هذا النوع ايه؟ هذا ايش؟ كيف شكله تتوقعون؟ ما توقعتوا؟ للأسف ما توقعتوا. فنروح هنا شوي، لحظة، عندنا محاولات. طب لحظة شوي، هذا يا رب يكون شست فيه. وين؟ طبعا عندي ذا أنا ما عندي الباقيين، ما عندي، بس ذا فرجيتكم ذا عندي. أيوة، إذا فتحت الشاش وطلع لي إذا هذا هو اللي عندي. شفتون ذا اللي حاطه شفتون البيضة ذي؟ لحظة بتطلع بس من كل شيء. لحظة، شفتون ذي البيضة؟ بتكون شكلها كذا بس تفكس. لحظة، نروح هنا، بيكون كذا شكلها بس تفكس كذا، حيكون شكلها. طبعا طلع لي من الشاش. شوفوا قدرته أسطورية يا شيخ. وطبعا البيضة الثانية، قبل ما أحرق عليكم، لحظة، قبل ما أحرق عليكم، شوفوا هذا شكله مرة أسطوري. طلع لي شيء أسطوري، شكله أسطوري الصراحة. وذي البيضة الثانية أكثر بيضة يعني تاخذ وقت، فحقتها 46 ساعة. أقولكم بيضة إيش؟ لحظة، روح عند الشستات، لأن الشستات هي اللي تشهد. همزح. شوفون هذه هي البيضة، فرجيتكم يعني قبل شوي. وانا هذه طلع لي أنا. كلي كذاب محمد، انت ما طالع شيء، جالس تكذب علينا. مالكم صدقين؟ اوكي لحظة، هذا ايش اسمه؟ بي اي، لحظة، بي حسنة، بي اي عصا. وين يا ما اكون نسيت. شوفوا هنا قليل انتظر. شفتون بعينكم؟ هذه يا لحظة. شوفوا، وانت تقولوا كذاب. شوفوا، قال لي اصبر البيضة. شو ما تقولي أنا كذاب وجالس تكذب. أبفرجيكم شيء. تشوفون عندي مرة من ذا النوع. قلكم كم واحد. لحظة، شوفون، لحظة نروح هنا. تشوف في حد يتحداني؟ يا الله، عرفتك يا الخفيف. تشوفون كم واحد عندي من ذا النوع؟ 1 2، لحظة عدوهم، 1 2 3 4 5. لحظة، بركي في أشخاص كمان. 5 في لسه 5. لحظة، 5 و6. ما بس انت عديتهم صح؟ 5. لحظة بعدهم بالله عليكم. لحظة، 1 2 3، عدينا ذولي 3. 4 5 6 7. وهنا لحظة، وهنا 8 و9. عندي 9 من ذا النوع. وشباب بتخانق، بسم الله. طب هذا تقول كيف جبته؟ هنا تروح عند الدي ان ان،
شوفوا هنا وين ذي البيضة. ان شاء الله صح عندي دي ان كثير بجيب ذا، صح شكله اسطوري. لو صح عندي شوفوا لحظة، باقي 47 دقيقة اتفرج. اذا يمكن يطلع لي 5 من ذا النوع ده، يمكن يطلع لي 5، يمكن يطلع لي 2، يمكن يطلع لي 1، ويمكن يطلع لي 1000. إذا طلع لي 1000 يمكن أقدر أجيب 10 من ذا النوع. لحظة شوي، 10 من ذا النوع يعني شوفون. يعني مثلا طلع لي 10 دي 1000، يعني أنا بجيب ذا أول شي، ذا بجيب ذا. ولحظة بس، لا انزل يا أخوي. وذا وذا، لحظة أزرقت كمان. وذا أنا طبعا جبت ذا، شوفون. وكمان إيش قصدت عدهم، 1 2 3 4 5 6. حسبوا ذا 6، يعني يكون باقي لي 4 6. وبجيب ذا، تبغى بجيب ذا، بجيب ذا وين، بجيب ذا. وذا ما أتوقع بجيبه، بجيب ذا. حصتهم 1 2، خلاص بجيب ذا كمان. هذا 7 8 و9 والعشر هنا، العشر. انتوا شفتوا ليش بجيب يطلع لي 1000؟ شوفوا الجيش ليش معلقة اللعبة، المهم معلقة. شفتوا ليش أجيب أنا؟ شوف ذا كيف مرة شكله هو صغير. وشوفوني هنا أبغى أتفايت. طيب ادعوا لي، بسم الله، يا رب يكون جيش هيك قوي. في أحد أقوى منه؟ يب دراكولا أقوى بكثير. 10,000 الله ياخذك، 17,000 الله ياخذك. متنا ذا أخذتي أنا بقرة. الله يسامحكم، أخذت بقرة. الله يسامح دراجونات، أخذت بقرة. سامحكم. أعطيه. لا وضعه خطير. صار عني 1000. أعطيه ضربة. ما سوى القضية. أوه لا يبغى من جلد جيجي وانجلد. بس أقسم بالله بنتكلم، لا تقول اللعبة علقات. لا بس أرجعها وارجع لكم. طبعا أصلحت الموضوع أخيرا. طب أفرجيكم. أبى أصلح الموضوع. لحظة، اسمه ما ياخذ مني شيء. شوفوا ايزي انك تصلح الموضوع. سباينا دبرة 19,000. الله أكبر. موت يا رجالة. لا مو متنا مع غيرك. رأيي ما متنا. أيوة موت يا ورع. لا بخطر. أبو مطرقة في خطر. عطيه ضربة 16,000. زين ما أعطيني ضربة قاضية. يا شباب أقولكم أنتقم بغصب الحلق. لكم يا شباب أنتقم. تذكرون جالس أقدم لكم كذا عشان يحمسوا. أنتقم لو إيش يا جوجك مرة قوي. يلا
خايفة عندنا بعيد. هذا جيش يعني نقدر نمشي عليه 100% نقدر عليه. فاينل 18 19 17 ما أعرف وش هو. في أحد منكم ناري؟ ياب. لا لقي ذا جيش في متقصات. لا عليك ايش بجلدك بجلدك، الله يسود وجهك، الله يسود وجهك مثل ما سود وجهي. جالس اذان بسكر مايك بس خلص اذان اجاكم. طبعا شباب خلص اذان ابع الجيم. بسم الله. لا ننسى مرة الجيش قوي. لا اعطيه الجيش يكون خفيف وما هو يفهم. يا بالله عليك يقول لك اعطيه الجيش يفهم يعطيه الجيش. حسبي الله. الخوف بالله عليك بس يقدر عليه خلاص يكفي فضايح. موت موت. الموت ابشر الفرعون
ضربة الكرة. مات بس أبو الأحلام. شت 12. بخلص عن جوال، بخلص المقاتلة وأنهي الفيديو بنحط شحن. موت. لا نتو فومتت. نت فومتت. موت. والله يعني استخدمت الحركة، بس باين مرة قوي. أقوى شيء أتوقع عندي من ذا هي صفر بالمية إنه يعيش صفر. ليش الناس يستخدمون ذا أكثر شيء أبو مكعب. مكعب يا أخوي، ذا ما يستوى حقه بس 5. قال لي ذا نور ليش أنا أطلع لي؟ أنا بتزوج أطلع لي يا أخوي. شوفوا اللعبة بفرجيكم. قول شكرا يا حبيب، شكرا. صرت ليفل 1000. كل صرت 1000. ما جالس يعني قيون 1300. لا يعني قصدي شوفوا هنا الكاس اللي صار 1000. طيب هنا شوفوا الشباب، أنا جبت ذا، جبت ذا وبعدين إن شاء الله أجيب ذا الفارس والأسطورة المائي. بعدين نمشي كذا خطوة كذا. شوفوا خطوات حتى نوصل مثلا لوين آخر شي ذا 12. بعدين نوصل هنا، بعدين ناخد بعدين يصير كذا نتطور كذا. بعدين نخلص، بعدين هي من اللي يصير مو كذا. خلص مواجهات. طبعا الشباب هنا وصلنا نهاية الفيديو. تسووا اللايك والاشتراك والكم على الإشعارات. قبل ما أقول لكم ما كان معكم محمد فيصل. مع السلامة. إذا تبغون أنزل حلقة ثانية اكتبوا لي بالتعليقات. إذا تبغون نكمل فيها مرة كثير أكمل عادي. بس قبل ما تزعلون تقول ليش ما صورت. خلاص افتح شاشة لعيونكم. بسم الله. اوه نايس. ده أسطوري. بسم الله. 1 2 3. اوه نايس. تشوفينا. شوفوا شباب، باقي شوي واقدر اجيب الشست. ادعي يا رب يطلع لي ذا اسطوري الصراحة. يطلع لي ذا. يطلع لي سباينر بيع. قل لي عشان عندي سباينر واضح عندكم. بسم الله. نفتح شست. قل لي تفتح بطيء عشان كذا احب افتح. وقبل ما انهي لا تنسوا اللايك والاشتراك. واذا تبون ننزل عليها حلقات مرة كثير اكتبوا لي بالتعليقات. شوفوا قل لي هذول البيض بخبيهم عنكم عشان افقسهم وافرجيكم يا ان شاء الله. وبس، ومع السلامة.